मशहूर करना कभी तो मुझे नजरों से معلومات وحقائق حصرية عن أبطال مسلسل حياتي بدونك وهاج علي ويمنى زايدي، واللذان يلعبان دور ميراب ومعتصم في المسلسل. ولدعمنا لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. وهاج علي هو ممثل باكستاني، ولد في 1 من شهر دجنبر 1988 في لاهور بباكستان، وهو الابن الوحيد لوالديه. والده يشغل منصب في الحكومة الباكستانية. أما والدته فهي معلمة. درس وهاج علي إدارة الأعمال وتخصص بعمله في التمويل، وأراد والديه أن يعمل بمجال الخدمات المركزية، لكنه اتجه وراء حلمه بالتمثيل، وبدأ ظهوره على الشاشات بانضمامه لفريق عمل برنامج صباحي شهير بعدما أخذ درجة الماجستير في الفنون المتعددة. وقد اكتسب شهرة واسعة بأدوار راقت الجمهور الباكستاني منذ أن بدأ مسيرته الفنية عام 2015 وصولا إلى مسلسل حياتي بدونك. حقق هذا المسلسل نسب مشاهدة مرتفعة جدا تقدر بالملايين، هذا وقد أسس حياته المهنية من خلال الأدوار القيادية للدراما، وظهر في عدد من البرامج التلفزيونية والأفلام لأول مرة في عام 2012، حيث أصبح ممثلا شهيرا في صناعة الترفيه الباكستاني، بالإضافة إلى حياته المهنية في التمثيل. كما يشتهر بمظهره الجميل وشخصيته الساحرة، وله عدد كبير من المتابعين على وسائل التواصل الاجتماعي. أما عن حالته الاجتماعية فإن الفنان والممثل هاج علي متزوج من الممثلة الباكستانية سناء فاروق، والتي كانت تعمل ضمن فريق البرنامج الصباحي معه، وتزوج عام 2016 وأنجب ابنتهم أميرة عام 2018. أما عن يمنى زايدي فهي ممثلة تلفزيونية باكستانية وعارضة أزياء من مواليد 1989. ولدت في البنجاب في باكستان، والدها رجل أعمال ووالدتها ربة منزل، وقد انتقلت مع عائلتها للعيش في أمريكا، وانتقلت إلى باكستان من أجل عملها في التمثيل، حيث حصلت على درجة الماجستير في التصميم وعملت مع أبرز المصممين المشهورين. كما درست أيضا العمل كموظفة استقبال، وأسست عملها في التلفزيون الباكستاني كواحدة من الممثلات الرائدات التي جسدها مختلف الشخصيات في الدراما الاجتماعية والرومانسية. هذا فإن يمنى الزايدي هي واحدة من الممثلات الرائدات اللواتي يتمتعن بأجمل الإطلالات والأناقة والمظهر الرائع الجميل والحضور القوي. لم تكن في مخيلتها أنها في يوم من الأيام أن تصبح فنانة لديها الكثير من المتابعين، الذي وصل عددهم إلى أكثر من 1,000,000 متابع، لتدخل عالم التمثيل، حيث أنها قامت بأول دور لها على شاشة التلفزيون الباكستاني عام 2012، لتصبح مع مرور الوقت من ممثلات الصف الأول بحكم اجتهادها وتفانيها في عملها. وللإشارة فإن يمنى تعتبر ممثلة نشطة للغاية على وسائل التواصل الاجتماعي والبرامج الحوارية. هوايتها القيادة الطويلة والسفر والكتابة والشعر.